لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونصلي ونسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعل أعمالنا في رضاك واختم لنا بأحسن الخواتيم يا أرحم الراحمين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: نضر الله امرأ سمع مني مقالتي فوعاها ثم بلغها كما سمعها، فرب مبلغ أوعى من سامع. فالنبي صلى الله عليه وسلم دعا لمن حفظ حديثه وفهمه ثم بلغه لغيره، فربما يكون الذي بلغ هذا الحديث يكون أوعى له ممن حفظه من قبل. نسأل الله سبحانه وتعالى يجعل لنا جميعا أوفر الحظ والنصيب من هذه المنقبة العظيمة. الحج كما تعلمون من أركان الإسلام، كما في حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنه وارضاه في قول النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على 5، وذكر منها الحج لمن استطاع إلى ذلك سبيلا. والنبي صلى الله عليه وسلم ثبت عنه أنه قال: أيها الناس، إن الله فرض عليكم الحج فحجوا. وقال العلماء أو فهم العلماء عليهم رحمة الله أن الحج واجب على الفور، أو فهم كثير من العلماء من حديث النبي صلى الله عليه وسلم، وهو الراجح، إن الحج واجب على القادر على الفور ولا يجوز له تأخيره. وقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم في فضله كما تعلمون أنه قال: والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. وقال صلى الله عليه وسلم: والحج المبرور يجب ما قبله، يعني يغفر الذنوب التي قبله. وقال صلى الله عليه وسلم: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. أما حديث جابر نأخذه إن شاء الله ونأخذ مسائله ونرتب صفة الحج في الختام إن شاء الله إن تيسر، ونسأل الله ينفعني وإياكم به إن على كل شيء قدير. يقول جابر رضي الله عنه وارضاه إن الرسول صلى الله عليه وسلم مكث 9 سنين لم يحج. ويقصد رضي الله عنه وارضاه ب9 سنين يعني من 10 التي مكث في المدينة فيها. فالنبي صلى الله عليه وسلم رسالته 23، 13 في مكة و10 في المدينة. في ال9 الأول ما حج فيها النبي صلى الله عليه وسلم. وقد ثبت عن جبير بن مطعم رضي الله عنه وارضاه إنه قال: أضللت بعيرا لي فوجدت النبي صلى الله عليه وسلم واقفا بعرفة رافعا يديه، يقول: واقفا بعرفة. فقلت: إن هذا من الحمص، فما باله واقفا ها هنا. وش معنات هذا الكلام؟ قريش وما ولدت كانت تضيق على نفسها وتشدد على نفسها، فتقول: نحن أهل الحرم فلا نخرج. فكانوا لا يخرجون لعرفة. النبي صلى الله عليه وسلم كان يخالفهم وهو منهم، كان يخرج مع الناس إلى عرفة حتى قبل أن يبعث صلى الله عليه وسلم. فالنبي صلى الله عليه وسلم حج قبل أن يبعث صلى الله عليه وسلم، كما يدل عليه حديث جبير بن مطعم. وكان يخرج مع سائر الناس إلى عرفة. أما قريش حدها مزدلفة، لأن مزدلفة الحرم، كانوا يقولون: نحن أهل الحرم فلا يخرجون.
ثم أذن النبي صلى الله عليه وسلم في الناس في العاشرة. إيش معنات أذن؟ يعني بعث من يؤذن، يعني يخبر الناس أن النبي صلى الله عليه وسلم سيحج. فيقول جابر رضي الله عنه وارضاه: فقدم المدينة بشر كثير كلهم يلتمس أن يأتم برسول الله صلى الله عليه وسلم ويعملون مثل عمله، يعني جاء من البوادي، جاء من الهجار، من القرى، اجتمعوا يريدون أن يأتموا بالنبي صلى الله عليه وسلم ويحجون كما يحج. تعلمون أن الحج فرض في السنة 9، والنبي صلى الله عليه وسلم ما حج إلا في 10. وقالوا العلماء لماذا؟ فأوجه ما قيل أن النبي صلى الله عليه وسلم في 9 بعث على الحج أبي بكر رضي الله عنه وارضاه، بعث عليهم يعني أميراً على الحج أبو بكر رضي الله عنه وارضاه. وكان جميع العرب يحجون، حتى أهل الإشراك المشركون يحجون، وكانوا عندهم عادات يحجون عراة. فالنبي صلى الله عليه وسلم بعث في حجة أبي بكر ألا يحج بعد هذا العام مشرك، ولا يطوف بالبيت عريان. هم يعني ينزهون البيت من ثيابهم فلا يطوفون إلا عراة، إلا من أعطاه أهل الحمص، أعطاه ثوب يطوف فيه، يأخذ الثوب يطوف به. إن كان ما وجد ثوب، ما تيسر له ثوب، يطوف عريانا يقول تنزيها للكعبة. فالنبي صلى الله عليه وسلم هذه أول نقطة، ينزه الحج من عادات المشركين. وكان النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يحج بعد عام 9 أن يحج عريانا، أن يطوف بالبيت عريانا، ولا يحج مشرك. ويقول علي بن أبي طالب: وبعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم ببراءة أقرأها على الناس. تعرفون براءة فيها البراءة من المشركين، وفيها نهي المشرك أن يدخل إلى الحرم. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. فهذه العلة القوية اللي جعلت النبي ما يحج في العام 9. وقالوا إنه اشتغل بالوفود، لكن هذا أوجه، لأن لو حج المشرك مع النبي صلى الله عليه وسلم، لو حج المشركون مع النبي صلى الله عليه وسلم، كان بقي في حجة النبي وناس مشركين وما تنزه الحج. من أجل يتنزه الحج فالنبي صلى الله عليه وسلم أخرها إلى 10، ثم حج صلى الله عليه وسلم في السنة 10. ثم قال جابر رضي الله عنه وارضاه: حتى أتينا ذا الحليفة. تعرفون ميقات أهل المدينة، وهو أبعد المواقيت من الحرم. وقال جابر رضي الله عنه وارضاه: فولدت أسماء بنت عميس محمد بن أبي بكر. طبعا العلماء أخذوا منه يعني دليل على أن الحج على الفور، وأنه ما يجوز تأخيره. ليه؟ لأن أسماء تعلم أنها بتلد، تعرفون كم عليها من المشقة إذا سافرت في هذا الشهر الأخير اللي بعد ولادة. كيف لو سافرت من ذو الحليفة إلى مكة في هذه المشقة العظيمة. فأخذوا العلماء قالوا لو كان على التراخي كان بقيت إلى السنة اللي بعدها. فأرسلت للنبي صلى الله عليه وسلم تسأله كيف تفعل إذا أحرمت. فأخبرها النبي صلى الله عليه وسلم قال: تغتسل وتستثفر بثوب وتحرم، تفعل كما يفعل الحاج إلا الطواف. وفعل عائشة رضي الله عنها وارضاها حاضت كذلك، وأمرها النبي صلى الله عليه وسلم تفعل كما يفعل الحاج، لكن لا تطوف بالبيت. وقبل أن نخرج من هذه النقطة نريد أن نتناقش في الإحرام. كلكم يعرف الإحرام، إن المسلم إذا أتى الميقات إنه يتجرد من المحظورات،
اللي تعرفونها. المحظورات معروفة اللي يسمون الفقهاء لبس المخيط، يعني الشيء المفصل على البدن، والطيب، وحلق الشعر، وتقليم الأظافر. تعرفون يبتعد عن الصيد الحرام عموما، ولا كذلك الجماع، كذلك الخطبة لا يخطب. فهذه محظورات الإحرام على عجالة. طبعا إيش يستحب للإنسان قبل أن يحرم؟ يستحب له أن يتطيب في بدنه ويتنظف من الشعر والأظفار. استثنى العلماء اللي معه أضحية، اللي معه أضحية لا يأخذ من ظفره ولا من شعره ولا من شعره شيء. وبعض العلماء قال إن كان معه هدي يكفي عن الأضحية، أو قال إن الحاج ليس عليه أضحية. بعض العلماء قال إن الحاج لا يشرع في حقه أضحية. علماءنا على أن الحاج إنه لو ضحى، اللي هو بن باز الله يرحمه، بن عثيمين، اللي هم علماء البلد المشهورين، يقول لو ضحى شرع له أن يضحي عنه وعن أولاده من بعد إن كانت متيسرة له. قال فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد، ثم ركب القصوى حتى إذا استوت به ناقته على البيداء نظر إلى مد بصره بين يديه من راكب وماشي، وعن يمينه مثل ذلك، وعن يساره مثل ذلك، ومن خلفه مثل ذلك، ورسول الله بين أظهرنا. إيش معنى الكلام هذا؟ يقول نظر الناظر من عند النبي صلى الله عليه وسلم، مد بصره أمام النبي، تجد الناس من كثرتهم يعني على مد الشوف، اللي يسمونه يقول على مد الشوف، وكذلك على اليمين على مد الشوف، وعلى اليسار على مد الشوف، والخلف على مد الشوف. والنبي صلى الله عليه وسلم على القصوى بينهم من أجل أن يأتموا به ويقتدوا به. قدر بعض العلماء اللي حج مع النبي صلى الله عليه وسلم قرابة 120 ألف، قدروا تقديرا والله أعلم، يعني ما في إحصاء، لكن قدروا تقديرا قرابة 120 ألف أو أكثر من 120 ألف. النبي صلى الله عليه وسلم أهل من المسجد أو من عند المسجد على أرجح الأقوال، وسبب اختلاف الرواة في موطن إهلاله يعني نيته بالحج إن كل واحد يعني ذكر ما سمع، وأقربها يعني أحسن الأقوال للحيطة أنه من عند المسجد أو من المسجد، الإنسان يحرم من المسجد ذاته أو من عند المسجد كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم. وش معنى الإهلال؟ يعني يقول لبيك اللهم حجا، والنبي صلى الله عليه وسلم قرن، قال حجا وعمرة أو عمرة وحجا. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم أتاني جبريل فقال صلي في هذا الوادي المبارك وقل حجة في عمرة، يعني أمره أن يكون قارنا لأن ساق ليش؟ ساق الهدي. وتعرفون أن الأنساك 3، وأن أفضلها عند علماءنا ليش؟ التمتع، لأن النبي أمر به، يعني يهل بعمرة ثم يتحلل منها، ثم اليوم الثامن يغتسل ويلبس ثياب إحرامه ويهل بليش. أما المفرد كما تعلمون إنه يقول لبيك اللهم حجا ولا يعني يتحلل حتى يرمي جمرة العقبة، وكذلك القارن لا يتحلل حتى يرمي جمرة العقبة وينحر هديه كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم قال عن نفسه لو استقبلت من أمري ما استدبرت لما سقت الهدي ولا أحللت، ولكن لا يحل مني حراما حتى أنحر هدي، يعني أنحر هدي. وفعل ما فعل مثل فعل النبي الذي ساق الهدي وهم قليل. تجدون النساء رضي الله عنهن كلهم متمتعات، وبنت فاطمة كانت متمتعة. وبيجينا في الحديث ما يدل
ما يدل على ذلك. فأحسن الأنساك التمتع خصوصا للإنسان اللي ما مع هدي. أما من ساق الهدي فيلزمه أن يكون قارنا، على الصحيح يلزم أن يكون قارنا، واضح من كلام النبي، لأن النبي صلى الله عليه وسلم ما منعه من الإحلال إلا أنه ساق الهدي. وسوق الهدي يعني من الميقات يأتي بها أو من بلده، وسنة ما يعني قليل ما يفعلها في هذا الزمان، قليل من يفعلها. قال أهل بالتوحيد، طبعا عرفناه، وبعدها التلبية. يقول ابن عمر تلبية النبي صلى الله عليه وسلم معروفة: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. ومعناها واضح، لبيك يعني استجابة لك بعد استجابة، استجابة لك بعد استجابة تدل على الدوام والاستمرار. يقول يا ربي بستجيب لك دائما، يعني تدل على الدوام والاستمرار. إن الحمد يعني أنت اللي تستحق أن تحمد، والله سبحانه وتعالى هو أولى من يحمد سبحانه وتعالى. وثناء عليه بالنعمة، يقول كل نعمة منك يا ربي. والأولى بالحاج يا أخواني أنه يستشعر هذا، وهو يقول هذه الكلمات وهي كلمات عظيمة، لو استشعرها أثرت في قلبه وكان أجرها عند الله عظيم. أما اللي يقولها وقلبه غافل فيكون أثرها إيش؟ أثرها قليل وماذا؟ وأجرها قليل، وأجرها قليل. الأولى بالحاج أنه يداوم على التلبية ما استطاع ويرفع صوته بها، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أتاني جبريل فأمرني أن آمر أصحابي أن يرفعوا أصواتهم بالتلبية. وقال أفضل الحج العج والثج. والعج معروف يعني رفع الصوت بالتلبية، والثج الذبح. يعني الحج اللي فيه أمران، اللي هو الهدي وكثرة التلبية، هو أفضل أحب الحج إلى الله، هو أحب الحج إلى الله سبحانه وتعالى. ثم ذكر رضي الله عنه وارضاه دخولهم للحرم، قال: حتى إذا أتينا البيت معه استلم الركن فرمل 3 ومشى 4، ثم نفذ إلى مقام إبراهيم. الطواف تعلمون أن الإنسان إذا دخل من باب المسجد يقول كما يقول في دخوله لأي مسجد، يدخل برجله اليمنى ثم يقول الدعاء: اللهم افتح لي أبواب رحمتك، كان كما يدخل أي مسجد. وذكر بعض الآثار لكنها ما تصح، إنه يستقبل البيت ويقول دعاء: اللهم زد هذا البيت تشريفا، لكن ما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم، فلا يقال كما يقال في دخول أي مسجد. ذكر جابر رضي الله عنه وارضاه، طبعا الحديث اللي تأملته أن جابر ما يذكر التفاصيل، إنما يذكر يعني الوصف العام اللي يقوم به حج المسلم. أول ما أتى النبي صلى الله عليه وسلم استلم الركن. واستلام الركن كما تعلمون ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم في جملة سنن، إن استطاع أن يأتي ويقبله فأحسن. طبعا يقول ثبت عن ابن عمر أن يقول: بسم الله والله أكبر. إن لم يستطع يستلم بيده ويقبل يده الحجر. وإن لم يستطع، إن كان النبي صلى الله عليه وسلم ثبت عنه أنها في يده يعني عصا اللي نسميها إيش؟ أيوة، زي اللي يسمونه عرجون، يعني لها لفة في رأسها، فوضعها عليه وقبلها. هذه كلها ثبتت عن النبي صلى الله عليه وسلم. إن لم يستطع هذه كلها يشير إليها، يشير إلى الحجر ثم يبدأ. ورد عن ابن عمر كما ذكرت لكم أنه يقول: بسم الله والله أكبر. ورد أثر بعضهم يقبله: اللهم إيمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء بعهدك واتباعا لسنة نبيك. وضع البيت عن
الطائف وضع البيت عن يمينه ولا عن يساره؟ عن يساره، صح ولا لا؟ وضع البيت عن يساره. ما ذكر أي ذكر، وإنما الأولى بالمؤمن أنه يكثر من الذكر لأنه لب الحج، يكثر ما يسكت عن ذكر الله سبحانه وتعالى. فقد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إنما أقيم الطواف بالبيت وبالصفا والمروة ورمي الجمار من أجل إيش؟ من أجل ذكر الله. ليش أقيمت هذه كلها؟ من أجل أن يذكر الله، أن يذكر العبد ربه بفعله وبقوله. الإنسان يستشعر أن عندما يطوف هذا ذكر فعلي. أنت لماذا تطوف؟ لأنك ذكرت أمر الله فامتثلته، ذكرت أمر الله فامتثلته. هذا يعني الإنسان يحيي في قلبه ويحيي متابعة النبي صلى الله عليه وسلم. من سنن الطواف يعني طواف القدوم الفعلية الرمل، وذكره جابر. كم رمل النبي صلى الله عليه وسلم؟ 3 أشواط. وتعلمون أن النبي عندما اعتمر عمرة القضاء إنها أمرهم أن يرملون. لماذا؟ إغاظة للمشركين. وبقيت هذه السنة إلى أن تقوم الساعة، يعني الهدف منها كما قال عمر رضي الله عنه وارضاه، يعني من أجل أن يرون الجلد والقوة في المؤمنين. بعدها بقي هذا إلى حتى في حجته التي وحجة الوداع فعلها صلى الله عليه وسلم، فقيت سنة كما قال عمر رضي الله عنه وارضاه. وكذلك من السنة الرمل، تعرفونه الرمل يخرج يده ليش؟ يجعل الإزار الرداء من تحت إبطه الأيمن، يخرج يده اليمنى، ويفعل هذا في الأشواط كلها. والرمل في 3 أشواط، الاطباع في 7 أشواط، والرمل في 3 أشواط. ولكنه بعد ما ينتهي يرد رداءه على كتفه، لا ما يضطبع في المسعى. في الطواف فقط، وفي طواف القدوم فقط، ما في غير طواف القدوم. الطوافات الأخرى لا. طيب يا شيخ، لو قدم الحج ما طاف الطواف، تأخر إلى يوم 10 يوم العيد، ما يعتبر ما طاف طواف القدوم. يعني أول طواف له يطلع. أول طواف له اللي هو طواف القدوم. يقول جابر رضي الله عنه وارضاه ثم نفذ إلى مقام إبراهيم، وقال قرأ النبي صلى الله عليه وسلم واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى، فجعل المقام بينه وبين البيت، وقرأ في الركعتين قل هو الله أحد وقل يا أيها الكافرون. جعل المقام بينه وبين البيت. وهذا سنة أن تجعل المقام بينك وبين البيت حتى ولو بعدت، إما تيسر ففي أي مكان من الحرم، إن لم يتيسر حتى ولو كان خارج الحرم، لأنه ثبت إن بعض الصحابة صلى ركعتي الطواف خارج الحرم، بعضهم في ذي طوى صلى ركعتي الطواف. فلا تترك حتى ولو خرجت من الحرم، وهي سنة للطواف، سنة للطواف وسنة لأي طواف سواء نفل أو فرض. أي طواف يسن له ركعتين، وفي أي وقت، حتى ولو كان في وقت النهي، لأنه ثبت عن عبد الله بن الزبير إنه كان يطوف بعد العصر ويصلي ركعتين، وبعد العصر وقت إيش؟ وقت النهي. وكذلك كان يطوف بعد الصبح ويفعل ذلك، يعني يصلي ركعتين. يقول جابر رضي الله عنه وارضاه ثم رجع إلى الركن فاستلم. بعد ما صلى ركعتين رجع إلى الركن يعني ركن الحجر يعني، ثم استلمه. ما سألتوني عن الركن الأول يسن فيه الاستلام فقط ولا يشار إليه. وبين الركنين ورد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. النبي صلى الله عليه وسلم عندما ذهب إلى الصفا قال إن الصفا والمروة من شعائر الله، أبدأ بما بدأ الله به. بعض العلماء قال إن النبي قالها من أجل يستدل على فعله، لكن نقول إنها سنة دائمة، سنة
دائما يقولها الإنسان كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. بعض العلماء قال إنما قالها النبي يستدل على فعله، قال أنا أبدأ بما بدأ الله به. إيش بدأ الله في القرآن به؟ بالصفا له بالمروة. إن الصفا بدأ بالصفا. طبعا ما يجوز البداء بالمروة. إذا بدأ الإنسان بالمروة يلغى الشوط اللي بدأ بالمروة، وما يعتبر إلا الشوط الأول الذي بدأ بالصفا. ثم قال رضي الله عنه وارضاه، قال يعني رقى حتى رأى البيت فاستقبل القبلة فوحد وكبر. هذه سنة، الإنسان يصعد خصوصا الرجال إلى أعلى الصفا، سنة وليس واجب، ثم ينظر إلى البيت ثم يكبر الله ويوحده ويقول لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. ثم يدعو ويجتهد في الدعاء، ثم يفعل ذلك مرة أخرى، يقول كما قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلى آخره، ثم يدعو، ثم يفعل الثالثة يقولها، ثم يدعو ويكثر من الدعاء. وكل ما كان الدعاء من قلب حاضر راغب راجي كل ما كان أقبل وعند الله سبحانه وتعالى. فالإنسان يعني يهتم بعبادته، فرب عبادة قليلة فيها قلب حاضر وخاشع وموقن خير من كثير من العبادات اللي القلب فيها غير خاشع وغير حاضر. لذا يا إخواني يعجب الإنسان من كثرة الدعاء، مثلا كثرة دعاء الناس لكن الإجابة قليلة. ليه؟ لأن القلوب الرجاء فيها قليل وحضورها قليل والغفلة فيها كثيرة غفلة. وبعضهم ممكن يدعو ويتفاوه، ما قلبه بحاضر، قلب يعني قليل الرغبة، رغبته قليلة. فلذا الإنسان يسر الله له عبادة فيجتهد فيها. يقول جابر رضي الله عنه وارضاه ثم نزل إلى المروة حتى إذا نصب قدماه في بطن الوادي سعى حتى إذا صعد مشى. قال حتى أتى المروة ففعل على المروة كما فعل على الصفا. إيش معناها؟ يعني صعد عليها. طبعا الآية تقال هناك فقط، الآية هو قول النبي أبدأ بما بدأ الله به، تقال مرة واحدة في البداية. فيصعد على المروة ويوحد الله ويكبره وينظر إلى البيت إن تيسر ولا يستقبل القبلة ويقول لا إله إلا الله وحده لا شريك له. يفعل ذلك 3 كما فعل على الصفا. تعلمون يا إخواني أن طواف القدوم سنة، واللي فعله النبي صلى الله عليه وسلم هنا السعي هنا ركن الحج، اللي هو ركن من أركان الحج قدمه النبي صلى الله عليه وسلم. هذا الكلام عن الإنسان قارن. أما المتمتع تعلمون أنه يطوف طواف العمرة وهي ركن، ويسعى سعي العمرة وهو ركن، ثم يتحلل. والمفرد مثل القارن، لكنه يجب على القارن إيش؟ هدي، ولا يجب على المفرد هدي، وإنما يستحب له وهي من السنن المهجورة. كان النبي صلى الله عليه وسلم يحب الهدي ويحب يهدي إلى الكعبة إلى الحرم، وإراقة الدماء فيها قربة عظيمة، يعني أنه يذبح فيها تقربا إلى الله قربة عظيمة. كان النبي حتى وهو في المدينة يبعث له هديا يذبح في الحرم تقربا وتعظيما لله سبحانه وتعالى. وهذا كما ثبت عن عائشة رضي الله عنها وارضاها. ثم قال جابر رضي الله عنه وارضاه وقدم علي من اليمن. طبعا اخواني تعرفون ان الاشواط كم؟ 7. وورد دعاء عن ابن مسعود إذا مشى قال اللهم اغفر وارحم فإنك لعز الأكرم. اللهم اغفر وارحم فإنك لعز الأكرم. هذا ورد عن ابن مسعود رضي الله عنه وارضاه. قال وقدم علي من اليمن ببدن النبي صلى الله عليه وسلم ووجد فاطمة ممن حل ولبس ثوبا صبيغا واكتحل
فأنكر ذلك عليها. إيش معنى هذا الكلام؟ طبعا يا أخواني أنكر عليها علي بن أبي طالب أشد الإنكار. لماذا؟ لأن كانت عادتهم في الجاهلية تحريم العمرة في أشهر الحج، يرون هذا من أفجر الفجور، من أفجر الفجور. أتى النبي صلى الله عليه وسلم هدمه، وأمر كل حاج لم يسوق الهدي ما عنده هدي أمره وجوبا أن يحل ويجعلها عمره، من أجل أن يهدم هذه العادة السيئة من عادات المشركين اللي تحريم العمرة في أشهر الحج. وكان عمراته عمره كلها في إيش؟ كلها في أشهر الحج. في ذي القعدة كم؟ 3، وفي ذي الحجة اللي مع حجته، اللي مع حجته إيش؟ 1، لأنها تداخلت، يعني تعتبر له حجة وعمرة صلى الله عليه وسلم. من أجل أن يهدم هذا، فالنبي صلى الله عليه وسلم أمرهم كل من يحلون إلا من ساق الهدي معه، وقالوا العلماء عليهم رحمة الله إن بعض العلماء قال إن في حق الصحابة واجب للتمتع في حقه ومستحب في حق غيرهم. ورد عن أبي ذر رضي الله عنه وارضاه ذلك، إنه قال إنه لنا خاصة، إن التمتع لنا خاصة، ورجح بعض علماءنا المعاصرين، فأصبح التمتع والإفراد والقران مشروعة كلها، إنسان يختار ما شاء، لكن التمتع أفضل. أما في حق الصحابة اللي ما ساق الهدي واجب عليه يتمتع. فهمت وش الفرق بيننا وبينهم؟ من أجل أن يهدم النبي صلى الله عليه وسلم العادة الجاهلية اللي تحريم العمرة في أشهر الحج. يتكلم ذا الحين جابر عن مجموع الهدي. وكان جمع الهدي الذي قدم به على علي من اليمن والذي أتى به النبي صلى الله عليه وسلم 100، يعني 100 ناقة. فلما كان يوم التروية توجه إلى منى. طبعا علي بن جابر رضي الله عنه وارضاه ما ذكر أين ذهب النبي بعد ما قدم. هو قدم في اليوم 4 من ذي الحجة، وبقي قبل التروية كم بقي في قرب الكعبة؟ 4 أيام، صح ولا لا؟ 4 أيام. وكان صلى الله عليه وسلم مقيم في الحجون، كان يصلي في الحجون. وهذا استدل به من يقول إن جميع الحرم يضاعف فيه الأجر، الصلاة مضاعفة فيها، لأن النبي صلى الله عليه وسلم طاف القدوم وذهب إلى الحجون وبقي فيها 4 أيام حتى أتى يوم التروية. التروية اليوم ليش؟ اليوم الثامن توجه إلى منى فأهلوا بالحج. من اللي يهل بالحج؟ المتمتع اغتسل ولبس ثيابه وقال لبيك اللهم حجا. أما المفرد والقارن فهو باق على إحرامه. وركب رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى بها الظهر والعصر والمغرب والعشاء والفجر. طبعا حكم البقاء في منى اليوم 8 إلى الضحى اليوم 9 سنة عند العلماء ومستحب، والإنسان اللي يتيسر له لا يتركه، لأنها سنة النبي صلى الله عليه وسلم. كان النبي كما تعلمون يقصر الصلاة ويصليها في وقتها. كم صلى فيها؟ 5 أوقات. بدأ بالظهر وانتهى بفجر يوم عرفة. يقول جابر رضي الله عنه وارضاه ثم مكث قليلا حتى طلعت الشمس وارتفعت، يعني النبي صلى الله عليه وسلم بقي حتى ارتفعت الشمس، لأن الكفار قريش كانوا يخرجون قبل طلوع الشمس من عرفة، بعكس مزدلفة بتجينا ذا الحين. وأمر النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن يأتي عرفة أن يسبقه وناس
يضربون له قبة يستريح فيها وينام فيها قبل الزوال بنمرة. ونمرة تعلمون إنها في بطن عرنة، وعرنة ليست موقف ويقول العلماء وليست مشعر، ولا يجوز على الراجح الوقوف بها. والآن يقولون المسجد مسجد نمرة مقدمته في بطن الوادي، يعني اللي يبقى في بطن الوادي على قول علماءنا ما وقف بعرفة، اللي يبقى في أول مسجد في بطن الوادي، اللي يبقى في أول مسجد ما يدرك الوقوف بعرفة. فسار رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ولا تشك قريش إلا أنه وقف عند المشعر الحرام كما كانت قريش تصنع في الجاهلية. طبعا يا إخواني، إيش معنى هذا الكلام؟ قريش كانوا يذهبون مع الحجيج إلى آخر مزدلفة ويقفون، فظنوا أن النبي يفعل كما تفعل قريش، والنبي ما فعل كما فعلت قريش، وإنما أفاض كما أفاض الناس وذهب إلى عرفة، بل قال الحج عرفة، وهذا من مخالفة المشركين. قال إيش؟ الحج عرفة، يعني الركن الأعظم في الحج إيش؟ عرفة، ومن أدركه أدرك الحج، ومن فاته الوقوف فاته ليش؟ فاته الحج. فوجد القبة قد ضربت له حتى إذا زاغت الشمس أمر بالقصواء فرحلت له. إيش معنى رحلت له؟ يعني وضع الرحل عليها من أجل أن يصعد النبي صلى الله عليه وسلم ويخطب عليها. فأتى بطن الوادي فخطب الناس، يعني خطبه وهو راكب على القصوى على الناقة. وقال من جملة كلامه صلى الله عليه وسلم، وهو خطبة قصيرة جدا، قال: إن دماءكم وأموالكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا، ورد في بلدكم هذا في الصحيحين. طبعا يا أخواني، دم المسلم من أعظم المحرمات، لذا جعله مثل حرمة البلد الحرام والشهر الحرام واليوم الحرام. يعني سفك دم المسلم سواء السفك قليل أو كثير من أعظم الجرائم. نسأل الله يجيرنا وإياكم. هذا حتى ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم كما تعلمون أن المؤمن لا يزال في فسحة من دينه حتى يصب دما حراما. ثم النبي صلى الله عليه وسلم بدأ بنفسه، والآن حرم على الناس دماءهم، ثم قال عليه الصلاة والسلام: وكل شيء من أمر الجاهلية تحت قدمي موضوع، ودماء الجاهلية موضوعة، وإن أول دم أضعه من دمائنا دم ابن ربيعة ابن الحارث. طبعا ربيعة ابن الحارث ابن عبد المطلب، يعني يعتبر ربيعة ابن عم النبي صلى الله عليه وسلم. والولد اللي قتل له قتلته هذيل وهو مسترضع في بني سعد. النبي أين استرضعوه؟ في بني سعد. والولد هذا قتل وهو يحبي بين البيوت، يقول الشراح قتلته هذيل. فالنبي صلى الله عليه وسلم وضع هذا الدم، ما قد أخذوا به ثأرهم، فالنبي وضعه وحرم عليهم أنهم يأخذون، لأن الإسلام يأخذون بهذا الثأر، لأن الإسلام يجب ما قبله، الإسلام يجب ما قبله. ثم قال عليه الصلاة والسلام: وربا الجاهلية موضوع، وأول ربا أضعه ربا العباس بن عبد المطلب. وربا الجاهلية كانوا يقرضون ويقولون سدد ولا أربي، تعطي المال يا تزيد، نمهلك وتزيد. وهو شبيه للفوائد الربوية في البنوك الربوية، مثل ربا الجاهلية، يعني يأخذون مال الإنسان ويتجرون به، ثم يعطونه فوائد يسمونها فوائد وهي ربا، يسموها فوائد وهي ربا. وهو مثل القرض، يأخذونه مثل القرض ويتجرون به ويضمنونه له ويعطون عليه فوائد يسمونها فوائد. ثم قال جابر رضي الله عنه وارضاه عن النبي صلى الله عليه وسلم: فاتقوا الله في النساء. تلاحظون يا أخواني أن الخطبة كلها عن حقوق الخلق،
قال فاتقوا الله في النساء فإنكم أخذتموهن بأمان الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله. واستحللتم فروجهن بكلمة الله. ومعنى أمان الله يعني عهد الله، والعقد اللي بين الزوجين هو من أعظم العقود، من أعظم العقود. لذا ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن أعظم ما أوفيتم به يعني ما تعقدتم فيه في النكاح، أو كما قال صلى الله عليه وسلم أعظم ما يفي الإنسان الرجل أو المرأة من العقود العقد اللي بين ليش؟ اللي بين الزوجين. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم بعد ما ذكر حق المرأة وأنه يجب على الرجل أن يتقي الله فيها وأنه ما يظلمها ولا يظلم ما يبخسها حقها ولا يتعدى عليها، ثم قال ولكم عليهن ألا يعطينا فرشكم أحدا تكرهونه. معناها أن الرجل إذا كره رجل أن يدخل بيته فلا يحل المرأة أن تدخله حتى ولو كان من محارمها. إذا كان بينه وبين الرجل يعني سوء تفاهم ولا ما يرضى أن يدخل بيته فلا يحل المرأة أن تدخله بيته، لكنه ما يجوز للرجل أن يمنعها من صلة أرحامها ولو كان بينه وبينهم نزاع، إلا في حالة إذا كان بيفسدونها عليه. وابن باز عليه رحمة الله سئل عن ذلك قال إن كان للرحم يفسد المرأة على زوجها فيجوز له أن يمنعها أن تأتيه، ولا ضرر ولا ضرر، والمسألة إن شاء الله واضح. قال صلى الله عليه وسلم فإن فعلنا ذلك. إيش معنى فعلنا ذلك؟ يعني أدخلت المرأة رجل في بيت زوجها وهو ما هو براضي، قال صلى الله عليه وسلم فإن فعلنا ذلك فاضربوهن ضربا غير مبرح يعني غير ما في شدة، خفيف، ضرب خفيف ليس تعذيبا كما يفعلون الناس الحين إذا ضرب ولده وضرب أهله أبلغ في الضرب، وهذا ما مشروع. الضرب اللي فيه تعذيب لا يجوز، يعني كله يعني ضرب التأديب لا بد أن يكون غير مبرح. ثم قال ولهن عليكم رزقهن وكسوتهن بالمعروف، وقال بالمعروف على حسب قدرة الرجل وعلى حسب ما تعارف الناس عليه. وقد قال ثم قال صلى الله عليه وسلم وقد تركت فيكم ما إن تمسكتم به لا تضلوا إن اعتصمتم به، كتاب الله، وأنتم تسألون عني فما أنتم قائلون. قالوا نشهد أنك قد بلغت وأديت ونصحت. فرفع النبي صلى الله عليه وسلم إصبعه للسماء وقال اللهم اشهد. وعقيدة المؤمن كما تعلمون الله في السماء ومستوٍ على عرشه باين من خلقه، وأنه لا يخفى عليه خافية من أمر خلقه ومن علم خلقه. ثم قام النبي صلى الله عليه وسلم فصلى الظهر، ثم قام فصلى العصر ولم يصلي بينهما شيئا. ثم ركب رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أتى الموقف فجعل بطن الناقة القصوى على الصخرات وجعل حبل المشاة بين يديه واستقبل القبلة، فلم يزل واقفا حتى غربت الشمس وذهبت الصفرة قليلا حتى غاب القرص. معنات الكلام هذا يا أخواني أن النبي ذهب إلى سفح الجبل وجعل صخرات أمام الناقة وجعل مكان ممر للمشاة بين يديه، ولا يزال واقفا واقفا صلى الله عليه وسلم على الناقة، جالس على الناقة ورافع يديه إلى أن غربت الشمس. يوم عرفة يا أخواني النبي فيما فهمنا ذا الحين إنه وقف من بعد الزوال إلى غروب الشمس. والعلماء عليهم رحمة الله اختلفوا في يوم عرفة، لكن بنعطيكم القول اللي يفتون به أهل العلم أو علماء البلد. يبدأ من زوال الشمس إلى فجر يوم مزدلفة، هذا من وقف فيه فقد وقف بعرفة حتى وإن لم يقف إلا بالليل. وعروة بن مضرس كما تعلمون أن أتى النبي صلى الله عليه وسلم في فجر يوم مزدلفة ليوم جمع، وشكى له أنه قد تعب وأتعب نفسه وأكل إلى راحلته. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم من صلى معنا
يعني في جمع، ووقف معنا حتى يدفع، وقد وقف بعرفة ساعة من ليل أو نهار فقد تم حجه، حتى ولو كان الوقوف قليلا. الإمام أحمد عليه رحمة الله خلافا للجمهور يرى أن الوقوف يجوز من صباح، من ارتفاع الشمس أو من الفجر، بسبب حديث عروة بن مضرس. لكن نبقى على قول الجمهور أن الوقوف يبدأ من زوال الشمس إلى فجر يوم مزدلفة. والإنسان يجتهد في الدعاء كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم. وعلمانا يقولون لا يجوز الإنسان يدفع قبل غروب الشمس، ومن دفع قبل غروب الشمس عليه إيش؟ عليه دم. بعد غروب الشمس أردف النبي صلى الله عليه وسلم أسامة خلفه، يعني ركب معه من؟ أسامة بن زيد رضي الله عنه وارضاه، ودفع رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد شنق للقصواء الزمام حتى إن رأسها لا يصيب مورك رحله. إيش معناته؟ يعني سحب رأسه من أجل أن لا تندفع. والنبي قال للناس عليكم بالسكينة، فإن البر ليس بالإيضاع، يعني ليس بالعجلة. البر اللي يرضي الرب عن العبد ليس بالسرعة، وإنما بالخشوع والسكينة. قال عليكم بالسكينة، وفعل صلى الله عليه وسلم. وهذا حال حتى أتى المزدلفة، يسمونها اسم الثاني المزدلفة جمع. عرفنا أن عرفة ركن. أما المزدلفة عند علماءنا ما يرجحون أهل العلم عندنا إنه واجب من واجبات الحج، المبيت فيها واجب من واجبات الحج. وعندنا في مزدلفة أمران: الأمر الأول المبيت، الأمر الثاني الوقوف بالمشعر. النبي صلى الله عليه وسلم قال للناس: وقفت يعني في عرفة، وعرفة كلها موقف، ووقفت بجمع، وجمع كلها موقف. وقال: ونحرتها هنا، يعني يوم النحر، ومنى كلها منحر. لماذا؟ من أجل أن لا يقتتل الناس على مكانه، يبين لهم أي مكان تقف فيه يجزيك، وفي منى أي مكان تنحر فيه يجزيك، عليه الصلاة وأتم التسليم. فالنبي صلى الله عليه وسلم أول ما أتى إلى مزدلفة صلى بها جمع وقصر، ولم يصلي على إثرها ولا بينها، يعني ما تسنى للمغرب، ما صلى السنة للمغرب ولا صلى السنة للعشاء. وبعدها اختلف العلماء هل قام الليل هل أوتر، ما ذكر جابر شيء، لكنه ورد في الصحيح عن بعض أصحابه أنهم صلوا الليل في يوم مزدلفة. بعض الناس يقول له أن السنة ترقد، وحصل عن بعض العلماء أنه قال أنه ما ذكر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قام. لكن أسماء قامت الليل، وكانت تقول لمولى لها: هل غاب القمر، من أجل أن تدفع ليش رمي جمرة العقبة. فصلت ساعة ثم صلت ساعة ثم صلت ساعة، ثم قال الغلام: غاب القمر. وقامت الليل في مزدلفة. فالإنسان إذا كان يعني ما متعب وجد فرصة للتعبد، فالتعبد يقرب العبد من ربه. والنبي صلى الله عليه وسلم ما كان يترك الوتر لا في حضر ولا في سفر. ومع ذلك جابر ما ذكره، ولعله ذكر جابر رضي الله عنه وارضاه ما يتعلق بالحج. أما الأمور التي النبي صلى الله عليه وسلم هي من عادته ما يتركها من عبادته في الحضر وفي السفر، فما ذكرها جابر رضي الله عنه وارضاه. النبي صلى الله عليه وسلم بعد الفجر صلى في أول الوقت، وبعد الفجر قام عند المشعر الحرام واستقبل القبلة ووحد الله وكبره وذكر الله ودعا حتى أسفر.
وهذه سنة. فالإنسان إذا تعجل متى يقف؟ يقف بالليل. وثبت في الصحيح أن ابن عمر كانوا أهله والضعفاء من أهله إذا تعجلوا يقفون بالليل، ويقف في أي مكان، ما هو بلازم في المكان اللي وقف فيه النبي صلى الله عليه وسلم. يقول العلماء المكان اللي وقف فيه النبي صلى الله عليه وسلم مبني عليه إيش؟ مبني عليه مسجد مزدلفة الآن. يقول هو قرابة المكان اللي وقف فيه النبي صلى الله عليه وسلم. لكن النبي قال لنا جمع كلها موقف، جمع كلها موقف. فالإنسان إذا معه ضعفه بيدفع في الليل، يعني بعد غروب القمر، يعني قبل على الثلث الأخير يدعو هو أهله ثم يذهب، لا يترك الدعاء. في بعض المذاهب مثل الحنفية يرون أن الواجب الوقوف وليس المبيت، يعني عندهم الإنسان اللي ما يقف ويدعو عليه دم، لكن اللي عندنا المبيت، الواجب عندنا المبيت، والوقوف سنة من تركها فليس عليه شيء. ثم دفع قبل أن تطلع الشمس. ليش يا إخواني دفع قبل أن تطلع الشمس؟ مخالفة لمن؟ للمشركين، إنهم يقولون أشرك ثبير كيما نغير، يعني نذهب إلى منى. فهم إذا كان الشمس على رؤوس الجبال، ثبير جبل، إذا كان الشمس على رأس الجبال دفعوا. فالنبي صلى الله عليه وسلم خالفهم ودفع قبل طلوع الشمس. وأردف الفضل ابن العباس ابن عمه، أردف وهو جاي من عرفة من؟ أسامة. هنا أردف الفضل ابن عمه، وكان رجلا حسنا يعني جميلا وسيما رضي الله عنه وارضاه. مرت عليه ضعن، والضعن يجرين، يعني المرأة المسافرة تسمى ضعينة، ومرت تذكر في بعض الأحاديث. فالضعينة هي المرأة المسافرة. وورد في غير هذا الحديث أن المرأة الخثعمية سألت عن أبيها المسن، قالت إن أبي رجل كبير أدركته فريضة الحج لا يثبت على الراحلة، أفحج عنه؟ قال النبي حجي عن أبيك. وتعلمون أن الإنسان إذا حج عن غيره لا بد أن يكون قد حج عن نفسه. والإنابة في المسائل، الإنابة فيها كلام طويل إن شاء الله نأخذها على عجالة. ثم قال رضي الله عنه وارضاه، طبعا جاء الفضل نظر إلى هذه الضعينة، فالنبي صلى الله عليه وسلم رد وجهه صلى الله عليه وسلم من أجل أن يعني يطبق أمر الله سبحانه وتعالى بغض البصر. ثم قال جابر رضي الله عنه وارضاه حتى أتى بطن محسر فحرك قليلا. مر علينا وادي ما هو مشعر، إيش اسمه؟ وادي ما يجوز الوقوف به، عرنة، وادي عرنة. هذا محسر ليس مشعرا عند علماءنا، يعني ما يجوز الوقوف فيه. مشعر بين مزدلفة وبين منى، بين مزدلفة بين منى، ذاك بين عرفة وبين جمع، بين مزدلفة بين عرفة اللي هو وادي عرنة. هذا الوادي بين مزدلفة وبين منى. وذكر عن النبي أنها سعى فيه، يعني أسرع السير فيه. اختلفوا ليش لماذا؟ وقالوا إنه مكان يعني العذاب اللي نزل على أهل الفيل، وعند أهل التحقيق ما هو صحيح، ما ليس هذا المكان اللي يعذب فيه أهل الفيل، وإنما هو مكان يسمى المغمس كما قال الإمام ابن عثيمين وغيره. أما هذا الوادي قيل إن النبي أسرع فيه لأنه سهل على الدابة فأسرع فيه، هذا أحسن ما قيل، لكنه ليس مشعرا. حتى أتى الجمرة الكبرى فرماها. جمرة الكبرى رماها النبي صلى الله عليه وسلم ضحى، رماها النبي صلى الله عليه وسلم ضحى. والضعفاء ممكن يرمونها قبل الفجر أو بعد الفجر. فالإنسان إذا بات ولو من بعد نصف الليل ودفع، عند علماءنا ونرجح ابن عثيمين لو بقي إلى نصف الليل حتى لو كان قويا فإنه يجوز له
وإن كان الأفضل له أن يبقى إلى أن يسفر جدا ثم يدفع كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم. كيف يعني صفة الرمي؟ تعرفونه، يعني يأخذ 7 حصيات مثل حصى الخذف، لا يكبر، يعني إذا لا يكبرها ولا يصغرها، مثل الخذف مثل الحنبص، ويرميها كل واحدة يعني مفردها، ويكبر معها، يقول الله أكبر مع كل حصى، ولا يحطها في يده اليمنى، ويرمي واحدة تلو الأخرى، وأهم شيء أنها تقع في الحوض، أهم شيء أنها تقع في الحوض. بعض العلماء قال إذا ضربت في الشخص ثم خرجت فإنه يعيدها مرة أخرى، لأن الشرط عندها أنها تقع في المكان، لأن الشخص هذا يعني أحدثوا على كبرى هذه، كل فترة يحدثون فيه معلم للمكان الذي يرجم فيه. بداية الرجم ونهايته اللي هو يوم العيد، قال العلماء أنه يبقى يعني يجوز الرمي إلى فجر اليوم الثاني، يجوز الرمي إلى فجر اليوم الثاني، ولو جعل في النهار أحسن، يخرج من الخلاف. يوم العيد فيه أعمال تعرفونهم، نأخذها بالترتيب اللي فعله النبي. أول ما فعل النبي إيش؟ رمى جمرة العقبة، يقولون أنها تحية منى، مثل ما الطواف ما هو تحية الحرم، تحية دخول المسجد الحرام، في تحية منى رجم جمرة العقبة. إن تيسرت بلا مشقة على الإنسان، إذا كان في مشقة وزحام ولا يستطيع فله أن يأخر. فالنبي أول ما فعل رجم، ثم نحر هديه، ثم حلق رأسه، ثم أطاف. وقال بعض الصحابة إنه صلى الظهر بمنى، يعني الظهر قد انتهى من هذه الأعمال اللي ذكرت لكم. ولعل الأمر عندهم يعني متيسر، يعني أخف، الناس في هذا الزمان زحامهم أكثر. لكن النبي صلى الله عليه وسلم كما تعلمون ما سئل عن شيء في ذلك اليوم أخر ولا قدم، إلا قال افعل، ولا حتى السعي. قالوا العلماء يجوز، يعني بعض العلماء قال يجوز تقديمه على الطواف في ذلك اليوم فقط، في ذلك اليوم يجوز تقديمه على الطواف، لأن النبي ما سئل عن شيء في ذلك اليوم أخر ولا قدم، إلا قال افعل ولا حرج. ولو أن الإنسان ما سعى إلا بعد الطواف أحسن، لأن بعض العلماء يقول لا يصح السعي إلا وقبله إيش؟ إلا وقبله طواف، إلا وقبله طواف. طيب، ثم قال جابر رضي الله عنه وارضاه: ثم انصرف إلى المنحر فنحر 63 بيده. ومعنى النحر تعرفونه، وكانت تتسابق به، وردت بعض الآثار أنها تتسابق إلى الإبل أيها ينحر أولا، فنحر بيده 63. ويقولون فيها السر أنها على أعداد إيش؟ السنوات اللي عاشها صلى الله عليه وسلم. كم عاش النبي؟ 63. ثم أعطى علي فنحر ما غبر، يعني ما بقي. كم بقي؟ كملوا لي 100. كمل علي رضي الله عنه وارضاه إلى 100، وأشركها النبي صلى الله عليه وسلم في هديه، وهو رضي الله عنه وارضاه أول ما أتى من اليمن قال: أهللت بما أهل به رسول الله صلى الله عليه وسلم. وسأل النبي صلى الله عليه وسلم قال: ماذا فعلت علي؟ قال: أهللت بما أهل به رسول الله صلى الله عليه وسلم. النبي بعد ما نحرت الهدي أمر من كل واحدة منها ببضعة، يعني بقطعة وضعت في قدر وطبخت، وأكل من لحمها وشرب من مرقها. وهذه سنة لكنها قد لا تتيسر في هذا الزمان، لأن أكثر الناس أو كل الناس إلا القليل أصبحوا يوكلون المكاتب تذبح عنهم، صح ولا لا؟ ولكن السنة اللي فعلها النبي صلى الله عليه وسلم أمر من كل واحدة 100، يعني أخذ من كل واحدة إيش؟ قطعة، يعني 100 إيش؟ 100 قطعة، ووضعت في قدر وطبخت وشرب من مرقها وأكل من لحمها. وهذه سنة مؤكدة فعلها النبي صلى الله عليه وسلم. وركب النبي صلى الله عليه وسلم وأفاض ورجع وصلى بمنى. بقي
من حجه صلى الله عليه وسلم أيام التشريق. أيام التشريق، وأيام التشريق السنة الواجب أن يبيت الإنسان بمنى لمن تيسر له ويرمي الجمار. فعند العلماء المبيت واجب ورمي الجمار واجب. والسنة فيها كما قال ابن عمر إن النبي صلى الله عليه وسلم ينتظر الزوال، فإذا زالت الشمس رمى حتى قبل الصلاة. فالنبي صلى الله عليه وسلم رمى الجمار قبل إيش؟ قبل صلاة الظهر وبعد الزوال، كان يتحين، فإذا زالت الشمس رمى، ويبدأ بالصغرى وينتهي بالإيش؟ يبدأ بالإيش؟ يبدأ بالصغرى، الوسطى الكبرى. العقبة آخر شيء، بعدها ما عاد بعدها الحرم، صح ولا لا؟ اللي مما يلي منى الصغرى، ثم الوسطى، ثم الكبرى، مما يلي الحرم. أليس كذلك ولا ما أنتم موبعين؟ الصغرى الأولى بدأ بالصغرى، ثم الوسطى، ثم انتهى بالإيش؟ بالكبرى. كيف يفعل النبي صلى الله عليه وسلم؟ كان يرمي إلى الصغرى ب7 حصيات، يكبر مع كل حصاه، ثم يتقدم حتى يسهل، يعني يجد كما قال ابن عمر رضي الله عنه يجد مكان واسع يستقبل فيه القبلة ويدعو ويطيل الدعاء. وبعض الناس ممكن يهمل في الدعاء، والدعاء عظيم ومن أعظم العبادات. ثم بعدها يذهب إلى الوسطى ويرميها ب7 حصيات، يكبر مع كل حصى، ثم يأخذ ذات اليسار، ذات الشمال. ليش يأخذ ذات الشمال؟ لأنه بيرمي جمرة العقبة، لأنها أسهل له في رمي جمرة العقبة. رمي جمرة العقبة ورد في الوقوف فيها سنة، فيأخذ ذات الشمال حتى يسهل ويجد مكانا سهلا بعيد من الناس، ويرفع يديه صلى الله عليه وسلم ويدعي ويطيل الدعاء. ثم يأتي إلى العقبة ويستقبلها ويجعل منى عن يمينه وإيش؟ والحرم اللي مكة عن يساره، ويرميها ب7 حصيات، يكبر مع كل حصاه، ثم يدعو بعدها ولا ما يدعو؟ ما بعدها دعاء. الأولى بالمؤمن يكثر من التكبير والتهليل، لأنها النبي صلى الله عليه وسلم قال أيام التشريق وأيام منى، أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر لله تعالى. لذا أيام التشريق مكروه صيامها أو محرم صيامها، لأن النبي كما قالت عائشة نهى عن صيام أيام التشريق، لأنها أيام أكل وشرب وذكر لله تعالى، إلا للحاج الذي تمتع ولم يجد الهدي، فيجوز له كما قالت عائشة أن يصوم أيام التشريق. يوم العيد ما يصوم، لا للحاج ولا لغيره، ما يجوز صومه أبدا، ولا يحل ولا يقبل. أيام العيد من المحرمات أن تصوم، ولو صام الإنسان تعبدا كانت صومه بدعة وغير مقبول. أيام التشريق فأذن لمن لم يجد هديا للتمتع أن يصوم أيام التشريق. النبي صلى الله عليه وسلم خطب 3 خطب في حجته، بعضهم قال 4، لكن لعل الراجح أنها 3. في عرفة وحده، ويوم النحر وحده، لكن ما يبي خطبة عيد، وإنما خطبة بيّن فيها صلى الله عليه وسلم للناس، وقال خذوا عني مناسككم ولعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا، وقال صلى الله عليه وسلم حث الناس وذكرهم. وكذلك في يوم النفر الأول، الأيام عندك العيد اللي هو إيش سمى يوم النحر، اللي هو اليوم الأعظم، يوم العيد. وإيش بعدها؟ يوم القر، يوم 11 يسمونه يوم القر. لماذا؟ لما أحد يروح من منامه، ما أحد يخرج من حجه، بقي عليه يوم أو يومين. ثم يوم النفر الأول، ثم يوم النفر الثاني اللي هو يوم إيش؟
13 يوم 13، وهي أيام النحر. الإنسان إذا أراد أن ينفر، والناس يفعلونه أكثرهم يخرج ينفر، فشرط بعض الصحابة أنه يرمي الجمار قبل غروب الشمس ويخرج من منى قبل غروب الشمس. فإذا خرج بنية النفر ثم تذكر له حاجة ولا عازة في المخيم ورجع ما عليه شيء. وثبت عن بعض الصحابة ذلك، أنه لو بقي حتى غربت الشمس ولم ينفر لزاما عليه أن يبيت اليوم 13 ويرمي الجمار بعد الزوال، يرمي الجمار بعد الزوال. النبي صلى الله عليه وسلم أذن للمهاجرين يبقون 3 أيام بعدها، إذا أراد المهاجر يبقى 3 أيام في الحرم يبقى. وأمر صلى الله عليه وسلم أن يكون آخر عهد الناس بالبيت إلا الحائض، فلها يعني أن تنفر بلا وداع، يعني خفف عنها. لماذا أمر المهاجرين ألا يبقوا في الحرم أكثر من 3 أيام؟ ليش؟ لأنهم هاجروا ولا يحل لهم أن يعودون للأرض الذي تركوها من أجل الله. لذلك أي إنسان يترك شيء لله فما يجوز له أن يعود فيه. تصدق بصدقة لا يجوز له أن يعود فيها. ترك شيء لله من أجل الله يرضي الله به ما يجوز له أن يعود فيه. فكل من هاجر من مكة ما حل له أن يعود فيها ولا يموت فيها. عندنا أخواني جملة مسائل بنتناقش معكم فيها إلى أن تقام الصلاة. أولا أخواني النيابة في الحج. الإنسان العاجز ورد في السنة إذا عجز عن حجة الفريضة أنه يحج عنه، هذا فيه نص، لكن اختلفوا في التنفل عنه. بعض العلماء قال إنه يتنفل عن العاجز، وبعضهم قال لا يتنفل عنه. ومن مات ولم يحج يخرج من تركته من يحج عنه، يناب عنه، واحد يعطى مالا من أجل أن يحج عنه. واشترط العلماء أن يكون نية ذلك الإنسان اللي بيحج ما يكون مقصد الأول والأخير المال، لأن لو كان مقصد الأول والأخير المال يعني هذا يعتبر يعني لا أجر له، لأن مغزاه وسفره وحجته كلها مقصده المال، وإنما يحتسب الأجر ولو يعطي مالا ولو فضل منه فضلا وأخذه لا حرج عنه، بشرط أن يكون نيته نيته التقرب إلى الله ونفع ذلك المسلم ولو انتفع بالمال الذي يعطي. الاشتراط إخواني في الإحرام، الاشتراط في الإحرام عند الإحرام يجوزونها الفقهاء لأي أحد، سواء كان ضعيف أو مريض أو خائف أو صحيح آمن، يجوزون الفقهاء ويقولون أنه ينفع. وإن كانت السنة ما وردت إلا عن امرأة مريضة، امرأة مريضة اسمها بضاعة بنت الزبير، سألها النبي صلى الله عليه وسلم هل تحج؟ قالت يا رسول الله إني لا تجدني إلا وجعه، أنا مريضة. فقال النبي حجي واشترطي أن محلي حيث أحبستني، إذا اشترط على ربك إنك حبسك من المرض ما تكملين. يعني هذا معنى قول النبي صلى الله عليه وسلم. وفائدة الاشتراط إخواني، الإنسان إذا أحصر أو مرض أو المرأة إذا حاضت، على خلاف هل الحيض يعني يصلح يعني يكون إحصارا أو سببا للإحصار، على كل حال لو أخذنا أنه سبب الإحصار فيجوز الإنسان المشترط أن يحل من إحرامه ويلبس ثيابه وليس عليه هدي وليس عليه قضاء، وليس عليه هدي وليس عليه قضاء. أما إذا لم يشترط وحبس عن الحج فإنه يجب عليه أن يهدي في المكان الذي يحصر فيه، ويجب عليه أن يقضي ولو كانت الحجة والعمرة نفلا، لأن المسلم بنص القرآن واجب عليه أن يمضي في الحج والعمرة، يمضي في الحج والعمرة ولو كان نفلا، هذا واجب عليه حتى الفاسد
الحج الفاسد والعمرة الفاسدة أوجب الصحابة بن عمر وغيره الإنسان اللي جامع مثلا قبل التحلل الأول وفسد حجه أوجبوا عليه أنه يكمل الحج، لأن الله أمر بإتمامه، وأوجبوا عليه أن يتوب، وأوجبوا عليه أن يذبح بدنة، وأوجبوا عليه أن يحج من قابل، يعني يقضي الحج الذي أفسده. عليكم السلام. يقضي الحج الذي أفسده. أركان الحج إخواني تعرفونها. أركان الحج الإحرام، يعني نية الدخول في النسك والوقوف بعرفة والطواف والسعي، والعمرة 3، يعني الأربعة إلا الوقوف بعرفة. ورد عن بعض الصحابة أنه كان يغتسل لعرفة، هذه ما حد يتذكرها، فالإنسان إذا تيسر له ذلك وتهيأ لهذا الوقوف العظيم واغتسل وتجهز فأحسن. وثبت عن النبي أنه يغتسل لدخول الحرم. طبعا المعروف عندنا يا إخواني أنه يغتسل في الميقات ويدخل ويعتمر أو يحج. أما النبي صلى الله عليه وسلم ولعله بسبب طول السفر بين ذو الحليفة وبين الحرم يمكن 400 كيلو، صح ولا لا؟ وبالإبل في الشمس والغبار، يعني يعني الإنسان يحتاج الغسل، فالنبي كان ينزل في مكان اسمه ذي طوى ويغتسل، وهذه سنة. فالإنسان إذا كان يحس من نفسه إنه قبل يطوف يحتاج غسل فيستحب له أن يغتسل، وهذه سنة مهجورة، يعني نادر من الناس اللي يذكرها ويقولها، ولا أنها ثابتة في الصحيحين عن ابن عمر إن النبي كان يفعله، وكان ابن عمر يفعله، كان كل ما جاء يعتمر ولا بحج كان يبيت في ذي طوى ويرتاح ويغتسل من اليوم الثاني ويعتمر أو يحج. طبعا إخواني عندنا الفدية أو الهدي كلها تذبح فين؟ تذبح في الحرم. وعندنا الفدية أنواع. الفدية في فدية أذى، وفي فدية ترك واجب، وفي فدية اللي اصطياد الصيد للمحرم، وفي فدية كما ذكرت لكم للجماع. أما فدية الأذى، ولماذا سميت فدية أذى؟ لأن كعب بن عجرة رضي الله عنه وارضاه آذى هوام رأسه، يعني كان في رأسه هوام، ما يشيل الهوام اللي في رأسه، ايوه، فالنبي صلى الله عليه وسلم أمره أن يحلق رأسه وينسك بشاه، يذبح شاه أو يصوم 3 أيام أو يطعم 6 مساكين، هو مخير بين الثلاثة. فأي محظور يفعله الإنسان، يغطي رأسه عمدا، يحتاج أن يغطي رأسه، لكنه يفعل واحدة من الثلاث، حتى ولو كان معذور، كان إنسان مريض، رأسه مريض، خاف من البرد، ما عليه إثم، يحط على رأسه اللي يبغى قبع مثلا يحفظه من البرد، ويفعل واحدة من الثلاث. كعب بن عجرة فعلها عمدا لأنه محتاج لحلق الرأس. إنسان مثلا رجل يريد يلبس الشراريب مثلا أكرمكم الله، فله أن يفعل، ولكن يفعل يعني يأخذ واحدة من الثلاث. إذا احتاج الإنسان لشيء من فعل المحظورات فليس عليه إثم إذا احتاج واضطر لها، ولكن يجب عليه فدية يسمونها فدية أذى، اللي ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم في حديث كعب بن عجرة رضي الله عنه وارضاه. تعرفون أخواني المحظورات اللي تستحق فدية أذى، وذكرناها قبل قليل: قص الأظفار، وتغطية الرأس، والطيب، وحلق شيء من الشعر. أما فدية ترك الواجب فوردت عن ابن عباس رضي الله عنه وارضاه أنه قال: من ترك نسكا فليهريق دما، يعني إنسان ترك المبيت بمزدلفة عمدا ما منع منها، إذا منع منها فليس عليه شيء. من إنسان مثلا حبس في الطريق وهو ذاهب مع الحملة، حبس في الطريق في طريق من عرفة إلى مزدلفة ولم يقف بمزدلفة فليس عليه شيء،
لكن إنسان ما أتى مزدلفة وليس له عذر، فهنا يجب عليه إيش؟ يجب عليه أن يذبح شاة تصح في الأضحية لفقراء الحرم تقربا إلى الله بإراقة الدم وإطعاما للمسكين، فيها الأجر مرتين. يعني إراقة الدم هذا عبادة، في يعني الذبح والتقرب بالذبح إلى الله هذا عبادة، وإطعام المسكين كذلك عبادة، ولا يجوز له أن يأخذ منها شيء. والإنسان لو منع مثلا، لو ما استطاع يبقى بمنى ليالي التشريق وما وجد له مكان فإنه ليس عليه فدية، لأنه لم يجد له مكانا مناسبا، يبيت في أي مكان ويرمي وليس عليه شيء. واضح إن شاء الله. عندنا فدية الأذى وفدية إيش؟ فدية المحظور وفدية ترك واجب. فدية الإحصار، يعني الإحصار يعني ما استطاع يكمل، إنسان الله يجرنا وياك مثلا والله يدفع المسلمين، جاء حادثة انكسر، فهذا له أن يحل، وإن لم يشترط فيجب عليه أن يذبح في مكان الإحصار هديا، في مكان الإحصار كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم، فهو ذبح في مكان الإحصار عندما منعوه يوم الحديبية، منعوه قريش يعتمر، وقال تعال السنة الأخرى، فالنبي صلى الله عليه وسلم ذبح الإحصار هديا. إن لم يجد المحصر هديا فلعل الراجح ما عليه شيء، ما عليه الصيام. دم التمتع القران هو الدم الذي يجوز الإنسان أن يأكل من لحمه، الباقيات ما يجوز أن يأكل منها. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان قارنا وأكل مما ذبح صلى الله عليه وسلم، وهو يذبح في الحرم. فإن عجز الإنسان عنه بنص القرآن يصوم 3 أيام في الحج و7 إذا رجع لأهله، وهذا لغير أهل مكة. أهل مكة ليس عليهم هذا بنص القرآن، حاضر المسجد الحرام ليس عليهم هدي التمتع. أما الجماع قبل التحلل قد ذكرته لكم، وفيه بدنه هو أغلظ فديه الجماع، لأنه يفسد الحج. إن كان بعد التحلل الأول وقبل الطواف، التحلل الأول يكون بإيش؟ برمي جمرة العقبة، وبعضهم يجمع مع جمرة العقبة الحلق، لكن الوارد في الحديث رمي جمرة العقبة. وبالنسبة للقارن كذلك أن ينحر هديه وبعدها يحل. فمن جامع بعدها فلا يفسد حجه. والعلماء اختلفوا ماذا عليه، بعضهم قال عليه ذبح شاة، بعضهم قال عليه فدية الأذى ذكرتها لكم قبل قليل. طواف الوداع بعض الناس وأكثر الناس يسألون عن هذا، ومعروف عند الناس أن الإنسان لو أخر طواف الإفاضة إلى الأخير من أجل يجمعه مع الوداع، هذه ما كانت معروفة عند السلف، عند عهد النبي ولا الصحابة ما فعلوها. لكن لو أخرها ما عليه حرج، ويجوز له أن يطوف طواف الإفاضة ويكفي عن طواف ليش؟ الوداع، يكفي عن طواف الوداع، وينوي طواف الإفاضة، والوداع يدخل فيه ضمنا. بعض الناس يسأل عن لو أخر السعي إلى، هذا آخر مسألة، لو أخر السعي إلى آخر الحج، بعضهم إما تعبان وإما كبير سن ما يستطيع يذهب يوم العيد يسعى، وبعد عليه سعي وبعد عليه طواف الإفاضة، فله أن يطوف طواف الإفاضة ويسعى ويخرج، ولا عليه طواف وداع. أما إن بقي بعد طواف الإفاضة بعد ما سعى وطاف آخر الأيام يوم 13 وبقي مثلا وبات في الحرم، فيجب عليه طواف وداع. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ييسر لنا جميعا كل خير
ويختم لنا بأحسن الخواتيم. وجزاكم الله خير، وصلى الله وسلم على محمد.